Fires we burn, side by side we face it. Our spirits never turn. Growing arms, we're a shield, we're a spear. In every fight we're united, our love is crystal clear. تحية الإسلام والسلام عليكم ورحمة الله. خاوتي، كاين موضوع خطير لازم نطرق ليه، donc ما واحد ما حب يطرق ليه في ال domaine تاع musculation، parce que هما تخرج عليهم كي ما يهضروش عليه. كاين اشباه المدربين كي يجيهم des athlètes، زعما دراري صغار تاع 19 18 يحبوا يبداو sport، ما يحبش يتعب معاه. Parce que علاش؟ انت باش تكون coach وتدرب انسان تبدا تونطرينيه، تعلمو يصبر، يكون مع الاول يدير 3 fois، بعد يدير 4 fois، بعد 5 fois، بعد après عام يبدا يبان résultat. هو ما يحبش يتعب ويمشي هادي كاع. وش يدير؟ يشدو كاش شهر شهرين قسم يطبع الدم في العضله ويروح يدير له الهرمونات، يطبع له تشكك تستوستيرون اصطناعي. اتقي الله في هاد الشباب. حبيت نقول لكم وراكو اخطر من الناس اللي يبيعوا المخدرات، باش ديرها مليح في بالك، parce que راك تلعب ب la nature تاع. نكملوا story parce que تقطعت. قلت لك راك اخطر من واحد يبيع المخدرات. هادو اللي طبعوا تشكك لدراري صغار، ما يكزيبي، ما يدير، ما يدخل في بطولات، ما هو جا دير sport باش النفسيه تاعو ترتاح، باش يافونسي، باش باليش انا باش يطور من نفسه. انت تروح طبع له تشكك تحطمه. علاش؟ Parce que هو من بعد كي يشوف résultat طلع تمتم يوالف تحلال ويعجبو الحال، يشوف ال corps كدا نشف العروق وكدا، mais ما على بالوش بلي هادوك c'est des résultats مؤقتين يديروهم les professionnels باش يطلع يكزيبي برك، ماهوش زعما programme اللي تعيش به حياتك كاع. وال corps ديالك كي يوالف تستوستيرون اصطناعي، testostérone externe، يولي ما يولدش ال testo تاعو هو ال corps، parce que ربي خلقنا ال corps ديالنا يولد testostérone naturel. ال corps كي يولي تعطيلو تستوستيرون اصطناعي يولي ما يولدش تستوستيرون الحقيقي. Donc خاوتي، هاد الشباب تاع 19 20 هادوما ما تخليوش هادو اشباه المدربين يلعبوا لكم بالرجوله تاعكم والهرمونات تاعكم والغريزه ديالكم، يطبعوا لكم تشكك هادوما. Entraîner، اصبر على روحك بشويه بشويه، وكما يقولوا كما في الرياضيات، العمليه اللي الحل تاعها جاك ساهل عرف بلي غلطه، ال résultat اللي يجيك تمتم عرف بلي غلط، عرف بلي هذاك بتشككه. ال résultat اللي تجيبو بتشكك تمتم هذاك غلط، ما يدومش، ومع الوقت راح تولي ما تقدرش تونطريني بلا دواء. راك فاهم كيف؟ هادو يديروا واحد في عمره 34، باليش انا ناقص هرمونات، عنده 40 سنة يدير دواء يتهارد دبر راسو. انا بصح jeune صغير تروح تحكمو تعلمو من صغرو ما يقدرش يونطريني بلا دواء، هذا كيلحق 30 سنة من الداخل يولي مبوري. Donc توما اشباه المدربين كي تحب دير الدواء هذا ديرو لعمرك انت، ما ديروش للناس، parce que راكو اخطر من الناس اللي يبيعوا المخدرات، راك تلعبوا بالهرمونات. Donc هاد المدربين خاوتي كيما قلت لكم تقول الله في هاد الشباب، كي تحب دير دواء ديرو ليك نتايا، راك فاهم؟ Parce que هاد الدواء destiné لعبات professionnels باش يطلع يكزيبي Mister Olympia، يخدم مع روحو يدخل 1 million dollars ولا 500 mille dollars، راك فاهم؟ هذا ال jeune كي تعطيلو يدير دواء علاش؟ باش يروح للبحر. هادو يديروها عباد اللي ما عندهمش confiance في روحهم، ياك فاهم خو؟ و خويا صغير، نتوما خوتي صغار، الفرق بين واحد داير دواء وواحد ماشي داير دواء بين زوج خشام برك، واحد ناشف وواحد عنده الماء في ال corps ديالو. هذا ما كان خو، هذا ما كان خو. Donc ما تقارس صحتك والهرمونات تاعك غير على جال باش يخرجوك العروق. تقدر تكون خشين وما تزير روحك في الماكله تنشف. كاين des vitamines كيما مالف نوري لكم، multivitamines، vitamine C، مكملات غذائيه، oui، بصح التشكك هادو ما خطيكم منهم. وتاني تبا مالف نشوف des athlètes professionnels، ما شاء الله عليهم، des Algériens نشوفهم في التيك توك يكزيبي وكذا منا. هادوك خاوتي هذاك خدام، هذاك خدمته، هذاك يدير دواء باش يطلع يكزيب يدخل 1 million d'euros ولا يدخل 500 mille euros، كي كلاسي مع الاولين ان شاء الله باش يرفد الاعلام، راك فاهم؟ هذاك عنده سبه علاش دار دواء. بصح انت دير دواء باش تروح للبحر خطا. Donc هادو les professionnels نتمنى تاني تعاونونا، كي تكون داير live قولهم باللي هادو بالهرمونات، هادو naturel ما تقدرش تلحق هكذا، جسم الانسان ما يقدرش يلحق naturel هكذا، لازم يونطريني بزاف ويتعلم يصبر، باش الناس اللي كي تدخل تونطريني 6 mois 8 mois تشوف باللي ال résultat مازال ما خرجش مليح يطمئنك، فاهم؟ ماشي كي يشوف oui mois مازال ما بانش résultat هذاك وكذا يحبس هكذا خو. Donc ربي يحفظكم وبارك الله فيكم. كلوا les vitamines ومكملات غذائيه. الناس لم يقولوا لي عطينا programme، يا خوتي انا لست مؤهلا لذلك. انا rappeur ورياضي، نقدر ننصحك نقول لك récupérer مليح، رقد مليح. كاين مدربين شرفاء، كاين اللي راهم يمارسوا المهام تاعهم بشرف. Temps en temps des fois نطاقي لكم des coachs هكذا، ابونيوهم، تعلموا من عندهم. انا لست مؤهلا باش نعطيك programme ولا ما قريتش، لازم نقراك فاهم. Mais كاين عفايس باينين كيما هادوما اللي النصيحه اللي قلتها لكم. Donc كلوا les vitamines، multivitamines، vitamine C، مكملات غذائيه. Oui ماني معاك، هادوك c'est des vitamines، le corps يسحقهم بلا sport، تسحقهم هادوك الامور. اما هذوك الهرمونات شكاك وهذوك خاوتي، والله حسبي الله ونعم الوكيل في الناس اللي هم يبيعوهم ويمدوهم للدراري صغار، فهمت؟ كي تمدها لواحد كبير ولا غير normal، هو حب، بصح طفل صغير ما على بالوش واش كاين واش ما كاش تعطيها له.